السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يوصلكم هذا الفيديو، يلقاكم بصحه جيده. هاد الفيديوهات غادي ننزلهم لكم شويه معطلين، لان كانت عندي واحد الظروف، كنت مرضت بهذا الوباء، الله ينجينا وينجيكم. داكشي علاش ما شاركتش معكم العطله ديالي اللي دوزتها في المنطقه الشرقيه. نتمنى انكم تتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، وما تنساوناش بلي لايك والتعليقات باش تشجعونا باش نزيدوا نحطوا لكم فيديوهات اكثر واكثر. وفي هذا الفلوق غادي نديكم معايا لسيد الباشر. هذا البحر زوين بزاف، كيجمع بين البحر والجبال. المنظر ديالو غزال بزاف. هو عنده مشكله واحده، انا عنده الطرق ديالو شويه خايبه، اما البحر سبحانك يا كريم تقولي راكي في لابيسين. الموجات نتاعو كانوا زوينين بزاف. البنات ما تنساوش ديروا البصمه باش هذا الفيديو يطلع لعدد كبير من المشاهده، وبقوا معنا في الفيديو من الاول حتى الاخر، وفرجه ممتعه. كما كتشوفوا البنات، هنايا كاين الدروج كيطلعوا فيهم الجبال. كل واحد المنظر غزال. البنات هنايا بعد ما طلعنا الجبل كيبقى واحد المنظر لتحت غزال. وكما غادي تشوفوا معايا هنايا في الفيديو، غادي تشوفوا الفوق الجبل كاين تبارك الله واحد الطريق حتى هي كبيره. بالنسبه للناس اللي بغاو يحطوا الطوموبيلات نتاعهم الفوق، غادي يهبطوا البحر مع هذا الجبل. وكاينه طريق واحده اخرى باش تكوني لتحت بلا ما تطلعي مع الدروج. بالنسبه اللي جايبين معاه والديهم ناس كبار وكل شيء ما يقدوش على الطلعه ديال الجبل، الطريق الاخرى اللي دخلت انايا بها، يعني كتحطوا في الباركين وتدخلوا للبحر واحد المسافه قريبه بزاف. ولكن صراحه الا جيتوا زرتوا هذا المكان غادي يعجبكم بزاف بزاف. هنا بعد ما طلعنا الجبل كامل كنشوفوا البحر.
هادو هما الدروج ملي كتطلعي. هنايا دايرين الدروج باش تطلعوا للجبل. هادو كلهم الذره ديال الجبل كلها دروج البحر. وكاين حتى الفوق باركين ديال الطوموبيلات الفوق كاع، وكاين لتحت. متنساوش البنات توصلوا لعدد كبير من لايكات لهذا الفيديو، تبارطاجيوه مع الاصدقاء والحباب ديالكم باش تشجعونا نبقاو نصوروا معكم فيديوهات اكثر. ومرحبا بكم هنايا في البحر ديال سيد البشير. البحر ديالو زوين بزاف كاع. هذا هو الباركين ديال الطوموبيلات اللي دايرينو الفوق، كاين فوق في الجبل كاع. عصير ويدير الصوت. بالنسبه للبنات لهاد الباطويات كيكريوهم 100 درهم باش تدوري هكا في البحر.
وصلنا للنهايه ديال الفيديو. نتمنى انه يكون الاعجاب ديالكم. شكرا على التتبع ديالكم. الى الفيديو المقبل باذن الله، اما غادي يكون فلوق واحد اخر، اما غادي تكون نشارك معكم شي وصفه من الوصفات ديالي. وكما قلت لكم ما تنسوناش بالتعليقات الزوينين، وبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء والحباب ديالكم، وخليوا لنا لي لايك والتعليقات الزوينين. دائما كنجاوبكم على التعليقات نتاعكم. وشكرا لكم بزاف على الكلام الزوين اللي كتخليوه ليا. وتابعوني الانستغرام ديالي، دائما كنخليه لكم في صندوق الوصف. الى اللقاء، الى الفيديو